ما تقولش رأيك علشان محدش يزعل. عندي الموقف علشان خاطر ما تتكسفش. ما تتكلمش كتير عشان في غيرك فاهم أكتر. رأيك ضعيف ملوش لازمة. عارف كل اللي أنت سمعته مني دلوقتي ده هو ده اللي مؤثر عليك ومخلي شخصيتك ضعيفة، أو ده الإحساس اللي أنت حاسس بيه. خليني أقول لك إن ضعف الشخصية ده مش عيب فيك. ضعف الشخصية ده نتيجة حاجات كتيرة جدا أنت مريت بيها، نتيجة تربية، تجارب، تعامل، أسلوب أنت اتعاملت بيه، تراكم سنين من المواقف اللي أثّرت على شخصيتك وخلّتك وصلت للمرحلة دي. فصدّقني مش أنت السبب. ناس كتير فاكرة إن ضعف الشخصية إنّك أنت تكون طيب أو هادي، لكن الحقيقة غير كده تمامًا. ضعف الشخصية إنّك أنت تخاف تقول لأ، إنّك أنت تخاف تتكلّم مع الناس، تخاف تقول رأيك، تخاف تعبّر عنّه، تخاف تقعد وسط الناس مثلًا وتتناقش معاهم في موضوع، بتحس دايمًا إنّك أقل من غيرك، وإن الناس كلّها فاهمة عنّك وإن أنت معلوماتك دي ما لهاش قيمة، فبتضطر إنّك تسكت وتخبّي كل الكلام اللي جواك، ويفضل جواك إحساس كتير إنّك أنت نِفْسك تتكلّم وتعبّر، بس حاسس إن ده من غير فايدة، فبيكون عندك إحساس كبير إن كلامك ما لوش لازمة، فبتضطر إن أنت تسكت وتكتم جواك كل اللي أنت حاسس بيه. وكل آرائك وكل أفكارك، كل ده بيتراكم عندك، ويوم عن يوم يبتدي يزيد الإحساس جواك إنك ضعيف وإنك ما لكش قيمة وإن في غيرك فاهم وعارف عنك، فتبدأ من جواك تضعف وتتكون عندك ضعف الشخصية. الفكرة إن أنت مش ضعيف، الفكرة إن أنت اتعودت إن أنت تختفي، إنك تسكت، إنك تخلي كل اللي حواليك يتكلموا نيابة عنك، يقولوا رأيهم عنك، وأنت تستجيب تلقائي بناء على إن الناس أو اللي حواليك ادولك الفكرة وسربوها لك بالتدريج إن هم فاهمين عنك وإن هم عارفين عنك وفاهمين مصلحتك، وإن أنت رأيك مالكش خبرة، والمفروض إن أنت ما تقولوش في حضور ناس كتير فاهمة عنك، وبالتالي بتلاقي نفسك ثقتك بنفسك بتتهز وإن أنت مش قادر تتعامل مع اللي حواليك، وبالتالي بتفضل الدنيا معاك واقفة وغيرك بيديرها. طيب خلّيني أقول لك إن ضعف الشخصية بييجي من أسباب كتير، منها النقد المستمر، إن حد يقعد ينتقد فيك، يقول لك إيه ده اللي أنت بتعمله ده، لا، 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 لأ، أنت المفروض تعمل كذا، اللي أنت عملته غلط، أنت رأيك المفروض يكون كذا، أنت إيه ما بتفهمش، ما بتفكّرش، فيبقى في نقد مستمر طول الوقت. رفض طول الوقت، رفض لطلباتك، رفض لأفكارك، فبالتالي بتتجنب الحوار ده كله وبتاخد جنب وتبعد بعيد. والمقارنة ما ننساهاش خالص، المقارنة شيء صعب جدًا وشعور مؤذي لما يكون في حد بيقارن بينك وبين غيرك، فبالتالي أنت شايف إن اللي قدامك ده هو المثل الأعلى للناس، الناس بتحب رأيه وبيفهم وبينتقدوك أنت، فبتضطر إنك تسكت برضه وبتكرر نفس الدايرة. ده غير كمان التربية على الطاعة اللي هي نعم وحاضر من غير نقاش، اتعودت من وانت صغير ان انت تنفذ ما تفكرش، فده خلى شخصيتك مهزوزة بنسبة كبيرة. ومن هنا اقدر اقولك انت شخص مش ضعيف، انت اتعلمت انك تسكت لكن ما اتولدتش كده، والسكوت اللي انت اتعودت عليه ده هيدخلك في حتت كتيرة جدا وفي مسارات كتير قوي، أولها إنك هتتنازل عن حقوقك، وهتدخل في علاقات بتوجع، علاقات مش هتعرف تتعامل فيها ولا تاخد حقك فيها، ولا حتى تقول رأيك، كل ده في الآخر هيوصّلك لنقطة إن أنت هتكون متأخّر في حياتك، مش هتعرف تاخد قرار مصيري في حياتك الاجتماعية أو في حياتك العملية، هتفضل واقف مكانك لإنك اتعودت على كده، اتعودت إنك تسكت وما تتكلمش. عايزة أقول لك حاجة صغيرة، كل مرّة أنت بتسكت فيها جزء منك بيختفي، جزء من شخصيتك بيختفي. لحد بعد كده أمّا تبقى موجود في مكان وهتبقى مش موجود، هيعتبروا إن أنت موافق على كل حاجة، وبالتالي رأيك ده حاضر في كل وقت مع أي حد، وزي ما إحنا متعودين في خطوة بخطوة إن ما فيش مشكلة في حياتنا إلا وليها أكتر من حل. خلّينا نبدأ بخطوات بسيطة، مش هنطلب حاجات كبيرة خالص. أول خطوة قُل لأ، قُل لأ، قُل لأ على أي حاجة بتضايقك، بس مش لازم تدخل في مواقف كبيرة مثلًا وتقول لأ أنا مش عايز كذا وبصوت عالي، قُل لأ مجرد إن أنت مش مرتاح للحاجة دي. فكر إيه اللي ممكن يجرى بعد قولتك للأ دي، إيه الضرر اللي ممكن يعود عليك؟ لأ بالعكس أنت هتبقى رضيت نفسك، وهتبقى أثبتت نفسك بكلمة واحدة، إنك تقول لأ، أنا رافض كذا، مش مرتاح لكذا، أنت هنا بتثبت نفسك بالراحة، بالتدريج، ما تاخدش مواقف وقرارات صعبة في وقت مثلًا محتاج إن أنت تكون هادي وإنك تكون بتفكر، قُل لأ في حاجات بسيطة، مرّن نفسك في حاجات بسيطة أوي في حياتك، خطوات صغيرة هتفرق معاك كتير. تاني خطوة معايا وهي إنك تقول رأيك. أيوه ماشي، بس أنا بابقى مهزوز شوية مش عارف أتكلّم.
لأ قُل رأيك، أصل أنا باحس إن أنا مش عارف أتكلّم. قُل رأيك حتى لو أنت صوتك مهزوز، قُل رأيك ولو لمرّة واحدة. صدّقني حتى لو في حاجة بسيطة، هتفرق معاك جدًا وهتثبت نَفْسك. مش لازم تكون واثق في نَفْسك 100%. الثقة بتيجي بالتدريج، ما بتجيش مرّة واحدة. كون واثق في نَفْسك مرّة واحدة، وقُل رأيك في أي حاجة مضايقاك، أي حاجة مش مرتاح لها. صدّقني هيفرق معاك كتير جدًا، إن أنت بس تطلّع صوتك وتقول أنا رأيي كذا، هتختلف معاك تمامًا. تالت حاجة بلاش تبرّر نَفْسك كتير. يعني إيه برّر نَفْسك؟ يعني تقعد تقول أنا مش عايز كذا عشان كذا وكذا وكذا وكذا. لأ مش لازم أصلًا، أنت قُل لأ وبس. لو في حاجة محتاجة إنها تتشرح، اشرحها وبموجز صغير، لكن مش مطلوب إنك تعمل مقال كامل وتتكلم تقول أنت فيك إيه. لأ، أنت قُل اللي جواك وبس. أنا مش حابب كذا، أنا مش عايز كذا. مش لازم مقال خالص، مش لازم تشرح نَفْسك لكل اللي حواليك. المهم أنت فاهم أنت بتعمل إيه، المهم أنت فاهم أنت عايز إيه، وإيه اللي هيريحك. دي أهم حاجة. ممكن كمان تسأل نَفْسك سؤال صغير، هو أنت أصلًا بتعمل كده علشان نَفْسك والّا عشان خايف؟ السؤال ده ليه إجابات كتيرة جدًا جواك، هتختلف كتير. وفي نهاية حلقتنا حابة إن أنا أقول لك إن قوة الشخصية مش إنك تبقى شخص قاسي، أسلوبك عنيف، صوتك عالي، بتسيطر على اللي حواليك. شخصيتك تكون قوية بحكمتك، بآرائك، بأسلوبك، بكاريزمتك، بحاجات كتير أوي. إنك تثبت نفسك أصلًا في المكان وسط الناس، ده من أسلوبك ومن كلامك. حاجات كتير. قوة الشخصية ما بتتقاس بالصوت العالي ولا بالعنف ولا بالقوة. قوة الشخصية إنك تكون واضح مع نفسك ومقدّر نفسك وعارف قيمتها قبل أي حد. خلّينا نمشي مع نفسنا خطوة بخطوة وندّيها قيمتها ونقدّرها ونثق فيها. وقتها مش هيكون في ضعف شخصية، مش هيكون في آراء مش صحيحة. بالعكس، أنت هتبقى منبهر بنفسك، هتفتخر بنفسك بالنتيجة اللي أنت وصلت لها. بُص لنفسك كويس، وبُص على إنجازاتك وعلى آرائك وعلى الحاجات اللي أنت ناجح فيها وعلى الحاجات اللي أنت مميز فيها واللي أنت مختلف فيها عن غيرك. وقتها هتشوف إن أنت قيمتك كبيرة جدًا، وإن أنت ليك مقدار وقيمة وأفكار وحاجات كتير، بس كلها جواك ما بتطلعش. طلّعها للنور، خلّيها تظهر، وأنت كمان تظهر معاها. بس الموضوع ده هيمشي خطوة بخطوة.